بنكمل بعد ما شفنا النومنكلاتور ديز الكول. رح نبلش بالبروبريتي فيزيك. اول بروبريتي فيزيك هي بدنا نحكي فيها عن الليزون هيدروجين. ليزون هيدروجين LH. اذا جيت انا اول شيء على الH2O، الهيدروجين lié à l'atome électronégatif oxygène en présence d'une deuxième molécule H2O. تعرفوا انتم هون الاكسجين بيبقى فيها بير دالكترون او بنسميها دوي دالكترون. هيدي هون وهون. هلا دوبلي دالكترون او بير دالكترون بتعمل شيء اسمه اتراكسيون بين الاو والاتش، بنسميها ليزون هيدروجين. هي منها من اصل الموليكول، بس هيدي بتصير نوع من الاتراكسيون بين هيدي الموليكول وهيدي الموليكول. اوكي، فاذا لما بيكون في عندي الهيدروجين اللي هي ان اتوم الكترونيجاتيف مثل الاكسجين، مثل الفلور او مثل الازوت، en présence d'une deuxième molécule, l'hydrogène بيكون lié à la deuxième molécule en formant une attraction ou une liaison hydrogène. هلا هيدي الليزون هيدروجين طبعا بتكون اضعف من الليزون كوفالنت سامبل، بس شو الكونسيكونس تبعونا؟ انه بيصير في عندي التمبيراتور ديبوليسيون كثير عاليه. الاتش 2 او التمبيراتور ديبوليسيون لها 100 دوغري، والسولوبيليتي هلا بنحكي خلينا نقول بس هلا التمبيراتور ديبوليسيون للاو هي تريز إلوفي. فاذا لما بيكون في عندي ليزون هيدروجين انتر لي موليكول، الكونسيكونس تبعتها تمبيراتور ديبوليسيون إلوفي. بيجي اوني على الموليكول دالكول ROH. الROH الاكسجين كمان في عنده هون طبعا دوبلي، طبعا كله فيها دوبلي. هلا ROH هيدي اول موليكول، ما هيك؟ طيب وهيدي ثاني موليكول. بين هالثنين موليكول الH هيدا بيصير في اتراكسيون معه ومع الدوبلي تبع الاكسجين دو لا دوزيام موليكول. L'hydrogène lié à un atome électronégatif, l'oxygène, en présence d'une deuxième molécule, l'H, et fait une attraction appelée liaison hydrogène, بتخلي الموليكول يكونوا قراب من بعضهم. الاتراكسيون كثير قويه بيناتهم. الكونسيكونس دو لا ليزون هيدروجين رح نشوف انه التمبيراتور élevée والسولوبيليتي dans l'eau est très élevée. هلا بالتابلو باج 211 رح نشوف انه عندي انا البوين ديبوليسيون كل ما بتكبر الموليكول. ميثانول تمبيراتور ديبوليسيون 65، الايثانول 78.5، البروبانول. فاذا كل ما بتكبر الماس مولير للالكول التمبيراتور ديبوليسيون بتعلى. هون عم نقول température d'ébullition est élevée à cause de la présence de la liaison hydrogène entre les molécules. والsolubilité كمان elle est très élevée. هلا بيحطوا لي هن انه اذا عندي C2H5OH هيدا هون الكول، التمبيراتور ديبوليسيون له هي 78.5 élevé. اذا جينا اخذناها CH3O التمبيراتور ديبوليسيون هي -25 دوغري سلسيوس. طبعا مش للحفظ، بس هنا رح يعطوكم اياهم، حيقولوا لكم هدول اثنيناتهم C2H6O، هيدي الكول وهيدي ايثر. الالكول التمبيراتور ديبوليسيون élevée 78، بينما الايثر -25. ليش؟ لانه هون الهيدروجين lié على الاكسجين en présence d'une deuxième molécule C2H5OH بيصير في اتراكسيون بيناتهم بنسميها ليزون هيدروجين. الكونسيكونس تبعتها température d'ébullition élevée.